نشوف هنا الأسئلة دي مع بعضينا. 48-year-old man presents to the emergency department with full spinal immobilization following a fall from a ladder. يعني وقع من السلم وجاي للإمرجنسي روم في حواليه ايه full spinal immobilization، متثبت خالص كده. He denies any loss of consciousness and maintains his Glasgow coma score كان 15/15 but complains of middle neck tenderness. يعني هذا الرجل وضعه عامة generally speaking له دخل في كوما ولا حصل له شلل معين ولا كده، والجلاسكو كوما سكيل 15/15، لكن عنده ميد لاين نيك تندرنس which could be a fracture. لو حصل غلطة هو جاي اوريدي متثبت فول سباينال immobilization متظبط كويس، اي غلطه هنا ممكن طار السباينال كورد فيها، ما فيهاش مجال للهزار. chest and pelvic x-rays كانوا نورمال، عملنا الشيست والبلفس. The C6 vertebrae is the last vertebrae visible on lateral C spine x-ray. اخر حاجه يعني كانت اخر واحده كانت C6 هي اللي باينه، بس ما ممكن على الحظ اللي بعدها ايه يكون فيها الفراكشر. What is the most appropriate management option؟ في حالة زي كده خوف الشديد من احتمال ان في فراكشر ميسد او كده، نعمل على طول ايه سي تي على النك، نجيب كل الفرتبري بقى بدون اي يعني مجال للخطأ، عشان ممكن ابص الاقي ايه واحدة ايه فراكشرد كده او كده، فان هو دي سي 7 دي في سي 5، فممكن هو جايبالي لحد سي 6 فانا مش عارف سي 7 فيها ايه، ما يمكن هي دي اللي فيها الفراكشر. ولذا في هذه الحاله السي تي على النك بالذات، يعني انا مشكلتي ايه الحته النك، ان انا اعمل لاباروتومي. يعني ده هو دلوقتي عنده ميد لاين نيك تندرنس هنا اهوت، سي تي على الهيد. طب ما انا بطنش يعني بسيب الاريا التندر اللي هي احتمال فيها فراكشر اللي ممكن يضيعه واروح ادور في الهيد يعني ده مش منطقي. المنطقي ان انا اركز على المنطقه اللي فيها التندرنس، اشوف فيها فراكشر ولا لا، واعمل له سي تي اوف ذا نيك. وزي ما شفنا ممكن تطلع سي 7 فيها اهي مكسوره، او هنا اهو في السي تي يبينها على طول. Side effects of corticosteroids include hypotension. ده غلط طبعا، هو عاوز الاجابه الصح هنا، فالاجابه دي غلط، بتعمل هايبرتنشن. دايابيتس انسيبيتس غلط، هي بتعمل دايابيتس ميليتس. الكورتيزون ضد الانتي انسولين معروف بيعمل دايابيتس ميليتس مش انسيبيتس. اوستيوبيتروزس غلط، بيعمل اوستيوبوروزس مش اوستيوبيتروزس، دي كونديشن تانية خالص. اوستيوبوروزس اللي هو ديمينشد البون ماس، بروتين وكالسيوم مع بعض بيقلوا. ستانتد جروس نعم بيعمل ستانتد جروس، هو بيأكسلريت البروسيس اوف بون جروس في الاول، بس بدرجه البون تتجنن تشعر فيه جروس تروح موقفه عامله ستانتد جروس تقفل. يعني هو في الاول بيعمل بوش، وبعد كده الرياكشن بتاع البودي انه يروح مقفل الاوسيفيكيشن سنتر ويقول كفايه كده، ده الريت ده كتير، فهو انيشيالي هيعمل جروس، وبعد كده اوفرول في النهايه هتبقى ستانتد جروس، هيبقى الطفل قصير. منتال ريتارديشن ملوش علاقه بالكورتيزون. الكورتيزون نعم it can penetrate للسي ان اس، it can cause psychiatric abnormality بتحصل في الكوشنج سندروم بنشوفها، ولكن مش منتال ريتارديشن، يعني ملوش اي علاقه بالحته دي. فهنا الاجابه الصح الوحيده في دول اللي تمشي مع الكورتيكوستيرويدز الا وهي الايه ستانتد جروث بيحصل معاهم. وهنا دي حبيت بس اذكركم هو ذكر اوستيوبيتروزس، وانا بقول لكم لا ده اوستيوبوروزس اللي هي بتبقى ايه، شوفوا البون هنا ايه فين، يعني واضح الاوستيوبوروزس دي كالسيفايد خالص البون هنا اهوت. كل ده من الايه الكورتيكوستيرويدز كرونيك يوز بيعمل ايه هذا الشكل، وممكن يحصل ريفرتبرال فراكتشرز عندهم. 24-year-old woman complains of bothersome hirsutism and skipping periods. يعني هي بتشتكي من هيرشوتيزم والبيريودز ايه بعضها ما بيجيش. She does not have evidence of voice changes, hair loss or clitoromegaly. هو عاوز يقول كده عشان يقول ان دي ما هياش ايه
حالة ادرينوجينيتال سيندروم اللي هي ال 21 وال 11 هيدروكسيليز ديفيشنسي اللي بيعملوا اعراض هيرشوتيزم معاه كلايتوروميجالي في كتير منهم. فدي ما هيش كده، هو عاوز يوجه نظرنا لمكان اخر، منطقة اخرى. البلفيك اكزامينيشن does not reveal adnexal masses. فاذا هي عندها هيرشوتيزم، ممكن اقول ده اوفيريان تيومر او حاجه، قال لك ما فيش ادينكسال ماسس عشان نخلص بالاول دي مش اوفيريان تيومر. سيرم ديهايدرو ايبي اندوسترون واس والتستوستيرون وال17 هيدروكسي بروجستيرون ليفلز ار نورمال. ال LH to FS ratio is 2 to 1. وانس الاقي البيكتشر دي موجوده ويقول لي ال LH ال FS ratio 2 to 1، دي تيبيكال المرض اللي بيعلي ال LH على الاف اس اتش كده. لما هتشوفوا الميكانيزم بتاعه هو البوليسيستيك اوفري سيندروم. which of the following is most likely diagnosis؟ هل دي فاميليال هيرشوتيزم؟ لا، فاميليال هيرشوتيزم ما كانتش هتشتكي من الحاجات الايه الثانيه اللي معاها دي. اللي ما كانش هيبقى ال LH والاف اس اتش ريشيو 2 to 1. اوفيريان تيومر بيقول لك ما فيش ادينكسال ماس من الاول. ادرينال تيومر برضو مش هيأثر على ال LH والاف اس اتش. كوشنج سندروم برضو مش هتعمل كده. الحاجه الوحيده اللي تعمل هيرشوتيزم في دول ومعاها زياده في ال LH وسكيبنج بيريود وتعلي ال LH للاف اس ريشيو هتبقى 2 to 1. دي تيبيكال، هي تيبيكال اقل من كده. لما تعلى عن كده يبقى دي تيبيكال بوليسيستيك اوفري سيندروم اللي هي الاجابه دي، وهذه هي الاجابه السليمه لهذا السؤال. بوليسيستيك اوفري سيندروم معروفه وبيبقى فيها انسولين ريزيستنس جامده، بيحصل كومبنساتوري هايبر انسولينيميا، يعلى الانسولين ليفل، بيشتغل على الاندروجين ريسبتور، ينهبت الفوليكل ديفلوبمنت وبريفنت الاوفيوليشن، ولذا كان عندها ميست بيريود. يعني هي بادئه بانسولين ريزيستنس. تصوروها قصه البوليسيستيك اوفري، يقوم يعلى في ريزيستنس، يقوم البودي يبدا يعلي. الهايبر انسولينيميا دي تشتغل على الاندروجين ريسبتورز وتنهبت الفوليكل ديفلوبمنت في الاوفري وتمنع الاوفيوليشن، يقوم يحصل ميست بيريود. ونتيجه انهبيشن على الاوفيوليشن سيستس بتتخلق نتيجه ما هو مش عارفه تكمل للاخر، تبقى سيست تتحول لبوليسيستيك اوفري سيندروم مالتيبل فوليكلز، وبيتم هرمونال ابنورماليتي نتيجه لذلك، ويحدث ان ال LH الاف اس اتش ريشيو في البوليسيستيك اوفري سيندروم تبقى اكتر من 2 ل 1. يوم ما اسمع الرقم ده LH على الاف اس اتش اكتر من 2 ل 1 لازم افكر في بوليسيستيك اوفري سيندروم زي ما احنا شايفين كده. طيب which factor is most associated with an increased risk of going on to have a stroke in a patient presented with TIA؟ يعني ايه الفاكتور من دول اللي هو يقول لي ان الحاله دي most likely داخله في ستروك، مش مجرد TIA اللي هي transient ischemic attack، اللي هي transient ischemia كده وتفك. تيبيكالي بتفك خلال 60 دقيقة. ساعات بقى نظريا بتستمر بعض الحالات أكتر من كده شوية، ولكن أساسا most likely معظم الحالات 60 دقيقة وتكون خف، يجي له temporary paresis أو حاجة وبعدها يخف. دي اسمها transient ischemic attack. It can herald stroke. فايه الحاجه في دول اللي يقول لي انها لايكلي رايحه لستروك؟ اكتر حاجه لو طولت المده بتاعتها عن 60 دقيقه دي معناها انها داخل في الاستروك. يونيلاترال كتير منهم نص 3/4 يونيلاترال. اولد ايج مش شرط ان ده يقول لي ستروك او لا، مفيش حاجه علاقه. بلاد بريشر عالي ما يقوليش ان هي هتدخل في ستروك ولا هتخف. الديابيتس برضو ما يقولش. الحاجه الوحيده اللي تقول انها داخله في اتجاه ستروك انها تعدي 60 دقيقه الديوريشن بتاعه الباراليسيس. طبعا ده ما يمنعش انه ممكن يحصل ويخف بعدها وتبقى ترانزيت اسكيميك اتاكس، بس this is الموست لايكلي انديكيتور اللي يقول لي انها مور لايكلي ان رايحه في سكه ستروك عيانين الTIA او الترانزيت اسكيميك اتاكس. هنا دي بس بذكركم بالترانزيت اسكيميك اتاك بتبقى اثيروميتاس ثرومبس كده موجوده، ولكن مش ساده خالص. بتبقى بارشال، فبيحصل ترانزيت اسكيميا وممكن تتحسن بعدها
ونبدا we have to manage the patient يعني seriously، لانها ممكن المره الجايه ايه ما تعديش وتقلب معاه بستروك. السؤال ده بيقول 50-year-old man presents with a right-sided thyroid swelling. الله، جينا بقى للثايرويد تاني. انا عاجبني الاسئله هنا انها بتنقل كده ايه من حاله لحاله. واحد عنده 50 سنه وعنده رايت سايد ايه ماس هنا ايه في الثايرويد هنا اهوت. and episodes of diarrhea و flushing. تقول لي يا ربي ايه العلاقه بين ماس هنا وابيزودز في diarrhea و flushing؟ تعال نشوف مع بعض. His past medical history includes bilateral adrenalectomy for pheochromocytoma. bilateral ايه adrenalectomy يعني ايه عنده history قبل كده of pheochromocytoma. خدوا بالكم من دي. You suspected an underlying thyroid cancer. ما طبعا اللي شال دي ممكن يكون associated في حاجه اسمها المالتيبل اندوكراينال نيوبليزيا، ممكن يبقى فيه كذا مكان الثايرويد ولا في كروموسايتوما وكده. What is the most likely diagnosis؟ هم شوفوا اللي مذاكر الام اي ان 1 و 2 و 3 اللي هي مالتيبل اندوكراينال نيوبليزيا كان نقول الام اي ان 1 اللي هي بيتيوتري باراثايرويد وبنكرياتيك ايه تيومرز. بي كانوا مع بعضهم 3 بحرف البي. بعد كده بنلاقي ال2 و3 فيهم كومباينيشن مشهور قوي. الكومباينيشن المشهور ميدلري ثايرويد كارسينوما وفي كروموسايتوما. العيان ده عنده هيستوري اوف في كروموسايتوما اهو، وعنده ماس هنا. هتكون ايه لايكلي؟ يعني الكومباينيشن ده هيكون لايكلي ميدلري ايه ثايرويد ايه كارسينوما. وهو ده سؤال الحاله. ايه التوقع بتاعك يكون ايه؟ هنا دي ادي شكل الميدلري ثايرويد كارسينوما واللي بتطلع كالسيتولين مشهور معاه، وادي ام اي ان 2A و 2B اللي هي بيبقى ميدلري ثايرويد كارسينوما وفي كرومو ايه سايتوما ايه مع بعضيهم. فعامه هي مش ام اي ان 1 لان يعني دي بيتيوتري باراثايرويد قلنا وبنكرياس. ام اي ان 2 بيبقى فيها الاثنين في كروموسايتوما وميدلري ثايرويد كارسينوما. فده عنده اوريدي واحده منهم اللي هي ايه عدت علينا اللي هي عنده فيه كروموسايتوما. فايه نوع suspecting underlying thyroid cancer هيكون ميدلري ثايرويد ايه كارسينوما، مش فوليكولار مش انابلاستيك مش بابيلاري مش ليمفوم، ميدلري ثايرويد كارسينوما مع الفيه كروموسايتوما. تيبيكال ايه حاله ايه الام اي ان 2 either 2A or 2B. ونشوف السؤال اللي بعد كده باذن الله.